بكر كر كل خير بقى كله شر، مر مر وجاب أمر، حد ينده للسنين، رجعوا لي سنين ينفع، حد يعرف، حد يقدر، حد منكم عنده حل، رجعوني الابتدائي في اولى اول وامشي خالص، سندوتش الجبنه ريحته في قلبي لسه من ساعتها، الخناق في الفسحه اجمل من خروجه وزحمه اوفر، حضن صاحبي في عز طوبه كان يساوي قلب لوفر، الخزين اللي في دماغي مطرح السبوره رحله، والبشاوره بكتفات امي القديمه سر جيل هيفهمه، السباق على مين يجاوب وقت حصة قبلة سلوى ونجمة منها وكلمة حلوة بخط ايدها كان زي فرحتكم بنوبل، من يوميها ولسه عايشة قبلة سلوى في عقلي بالشكل الجميل، نفسي ارد لها الجميل بس مش عارف طريقها، هي عايشة ولا ماتت ولا فين اراضيها، حتى نفسي اسيب على ايدها بوسة وراسها بوسة واقول لها شكرا بجد، شكرا انك سبت فيا الحب ده من غير مقابل، تعرفي ان القصيده كان هدفها اني ارجع اولى اول، لما سيرت جت لقيتك واقفه قدامي بعصايا عيني سرحت فيكي تاني وقلت ياه نفسي يوم ارجع اشوف، دفت المركب لقيتها كلها راحت لعندك، بس اقولك احلى حاجه اني فاكرك وانت لسه شباب جميله، وشك الابيض وصوتك والتزامك واهتمامك واحترامك للجرس وكانه زي اذان منحوتة فيا زي وشم في دقن ست بتوع زمان، رجعوني لابتدائي وعد مش هتشقى خالص، رجعوني لابتدائي وعد مش هعمل غياب، وحشني الحوش بسبعة الصبح جوه طابور ولبس الشارة والمطشات، وحشني هتافنا وبكانا في يوم ما الدرة سابنا ومات، وحشني القرص في التليفون ودق الهون ولف جيراني تحت البيت في سابع يوم لطفل جديد، وحشني الله في اخر يوم صيام رمضان عشان صابح نصلي العيد، وحشنا افطارنا طبلية ومش وعيش ونملية، وحشنا حاجات كتير فيا وعدى العمر خدها معاك، وحشني الطفل جوايا وشكلي لما اكون خارج وضحكة ابويا في مراية وسرقة حلال من البرفان بتاعه واقول دي ريحة حضنك امبارح ما خدتش حاجة صدقني، وباستعباط عظيم منه بيعمل نفسه صدقني فبفهم ان ده مش صح، وحشني بساطة الحكايات، وحشني اللعب بالمرايات وعكس الشمس في عيوننا، وحشني الليل في صيف بيتنا وفيلم جديد ولمتنا ويوم الجمعة جدتنا ويوم السبت درس جديد، وحشني الخوف من الأستاذ ويوم تسميع في حصة الدين ورسم خريطة في الدراسات لقارة آسيا بالتلوين، قعدوني في تختة يمكن قلبي يرجع طفل تاني، شغلوني نشيد بلادي بصوت صحابي في مدرستنا، رجعوني لابتدائي بأي شكل وأي حيلة، الحياة بعد ابتدائي رحلة فعلا مش جميلة، الحياة بعد ابتدائي رحلة فعلا مش جميلة.